Franchement, جيت نقول لكم واحد الكلمه. Je sais que ça va pas faire plaisir à beaucoup de monde. نتوما تكرهوني تكرهوني، ولكن انا jamais jamais عاشرت حيوانات، jamais شفت الشعب كيما الشعب نتاعنا. J'ai honte نقول لهم انا جزائرية وبنت الجزائر. J'ai honte، وليت نحشم. وصلتوا تبولوا على قبر ميت، عمري ما شفتها. انا ما كانش في راسي الحكاية parce que ça fait 2 jours j'étais en off، ما كنتش نشوف les vidéos شو صاري. البارح vers les 2 heures، 2 heures، 2h30 du matin، قعدت نشوف ونطيح في هاد الناس هادوما republier. على بالكم جيت انصدمت، ما جانيش الرقاد. وراها حرمة الميت؟ وراها حرمة القبور؟ واش هذه عند اليهود وما داروهاش؟ يا عباد ربي، واش عندكم عقل؟ هذا غير الحيوانات اللي وين جاهم يبولوا وين جاهم يخراو. نتوما تقولوا على رواحكم احنا مسلمين، نتوما تقولوا احنا عباد. لا فرق بينكم وبين الحيوان. ما هو الفرق اللي بينك كي مشيت على قبر ميت تبول عليه؟ الله يرحمه ويوسع عليها في هذيك الرد. واش ريبيكا راهي دارت لكم عقده في حياتكم؟ الناس تطلع ببلاداتها والناس تطلع وتتقدم، وانتم حاصرين في صرم ريبيكا. واش مراة ولا راجل؟ مازالكم حاضين قزيبتها، تقلبوا عليها. واحد يقول لها نجيب لك الاس 12، واحد يقول لها ندلك، واحد يقول لها نفعل لك. سبتوها لحركة الماك وقلنا معليش، قلتوا عليها عاهره وراهي تفسد في البنات وقلنا معليش. وصلتوا لقبر يماها مسكينه ميته، اللي ما تعرفكمش، اللي عمركم لا شتوها ولا عمركم سمعتوا بها ولا شفتوا ديك المراة واش دايرة في حياتها. تمشي لقبر ميت انت تبول عليه، شو مصيرك مع ربي انت؟ هاد الانسانة ما قدرتولهاش دنيويا، وليتوا تحاربوا فيها دينيا. يا دين الرب، ولو الائمة يخرجوا يهضروا عليها. المراة مخلوقه خاطياكم وانتم دايرين لها حكايه، وليتو كاع يتينا من هبه ودبه يجي يمسح بها زكو. هذا كاع parce que عندها الجرأة في الكلام. Le problème de Rebecca، elle dit des choses en face، les choses réelles que beaucoup de monde، كيما يقول لك، يغطوا الشمس بالغربال. هي elle dit، elle est franche، c'est ça، elle est victime de sa franchise. علاش حاقرينها؟ علاش شتوها وحيده، لا والي لا تالي جايبينها وراها؟ نتوما مجتمع حقار، حاشا اللي ما يستاهلهاش. بلاد بلادنا حقارين، ايه نقولها ونعاودها. مخليين الناس اللي تاكل لكم في رزقكم واللي عايشين على ظهركم بخيرات بلادكم، وجايين تحاربوا فوليه اللي ما عندها لا والي لا تالي، حشيشه طالبه معيشه. ياك ما عايشه معاكم، ما تتنفس الاكسجين تاعكم، ما مشاركة في الخيرات تاع بلادكم. واش بيكم؟ ربي بعدها عليكم بعد السماء للارض، ما طلقتوهاش. المشكل ماشي هي، vous vous démerdez avec elle. المشكل واش داكم لقبر امها؟ امها مسكينه الله يرحمها. واش نتوما وليتوا تدخلوا في علم ربي؟ واش نتوما وليتوا تحاسبوا الانسان في بلاصة ربي سبحانه؟ تقولوا احنا مسلمين، لا علاقة لكم بالاسلام، لا علاقة لكم بدين الاسلام. كيما حرقتوا لها قلبها، ربي يحرق لكم عظامكم ان شاء الله دنيا واخره. وانتوما جماعة اللي جايبينها.